اهلا البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير يا ربي. كيف ما وعدتكم نجرب وعاد ندير فيديو. دابا جربت واحد الكريم اللي لقيت عليه ضجه، شفتو في السوشيال ميديا، كلشي تيهضر عليه في تيك توك، في الانستغرام، في اليوتيوب، في اي بلاصة. بغيت نعرف الثمن ديالو، راسي ضرني، ومشيت نقلب على الثمن ديالو و même temps نشوفو واش زوين. الصراحة انا خديت غير الكريم، هو فيه الكريم والصابون، ولكن انا خديت غير الكريم، ما عرفتش علاش. ولكن فاش جيت عرفت راسي تقولت انني ما خديتش الصابونه، حقاش جربتها عند واحد البنت. هاد الكريم زويون ديال الكولاجين هذا. تشوفوا البنات باللي راه كلشي حاليا بزاف البنات تيهضروا عليه وكياخذوه، خداو بزاف ديال البنات خداوه، ولقيت بزاف الناس كيهضروا عليه. قلت علاش لا ما نجربوش ونقلب عليه شوية ونقرا عليه شي شوية. بصراحة هاد الكريم هذا زويون، وحتى فاش تلاقيت مع الناس كياخذوه في المحل اللي كنتقدى منه، سولتهم قلت لهم زعما شنو اللي فيه. لقيت واحد المراة كبيرة شوية في l'âge قالت لي باللي la peau ديالها كانت ناشفة بزاف وبداو تتكمش ليها شوية من هنايا ومن هنا. كيف ما عارفين مع كنبقاو دايرين اغلبية كاين اللي كيبقى داير بحال هكا مع الشمس ولا بزاف د الحوايج، كيبقاو عندنا واحد la trace هنايا وفتحت عينينا. قالت لي بلي من بقات تدير هذا الكريم شوية la peau ديالها تفتحات ولات مجبده ليها شي شوية. قالت لي انا هي متبعة مده وهي متبعة، قالت لي la peau ديالي تجبدات وما بقاتش كيف ما كانت ناشفة. وكانوا قالت لي وفي نفس الوقت قالت لي واحد la trace كانوا عندها شي la trace هنايا تحيدوا منها بصفة نهائية. قالت لي وكيبيض ليا la peau ديالي. قالت لي بزاف من العائلة ديالي اللي قلتوها ليهم وخداوه. قلت علاش لا انا اللي ما نجربوش، نجيبو نجربو ونشوفو. كيف ما قلت لكم البنات، ال produit ات راه ما تنبيعهمش، انا غير كندير لكم فيديوهات فيهم وصافي، وما تنخدمش بهم la cliente ديالي. بالنسبة لهذا الكولاجين خديته وليت كنديرو كيف ما قالت لي هي الطريقة اللي تبعات. اول حاجة كتغسلوا وجهها مزيان بالصابونه ديال هذا الكولاجين، راه كدير بشي 15 درهم باش كدير، هذا هو الثمن ديالها. وبالنسبة للفيديوهات انا لقيت باللي دايرين عليه واحد الثمن شوية طالع، mais الثمن اللي كان اللي دايرين في الفيديوهات راه ماشي هو. خديته ب 20 درهم، هذا ب 20 درهم، يعني ماشي ب 100 درهم وماشي ب 120 وماشي ب 150 كيف ما تيقولوا بعض القنوات. كيف ما قلت لكم البنات، هذا الكولاجين زويون. بالنسبة la peau اول حاجة كيفتح la peau. اللي عندك شي.